صباح الخير حبوباتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. ليكم وحشة كبيرة، توحشتكم، طولت عليكم الغيبة هذه الخطرة، mais سمحوا لي parce que كانوا عندي ظروف، mais ان شاء الله نعاود نولي لكم بقوة. خرجت في هذا ال vacances، قلت علاش لا لا ما نوريش لحبوباتي، ما نشاركش معاهم وين رحت، و même temps يعرفوا البلايص، كاين اللي يعرفوهم كاين اللي ما يعرفوش les places هادوما. قبل ما نبداو la vidéo، ال j'aime البنات فضلا وليس امرا، وال abonner اللي دخلت مشتركة جديدة. مرحبا بمشتركات جدد ومرحبا بمشتركات القدم، مرحبا بكم. يعني انطلقوا هنا البنات في ال début تاع la vidéo البنات. كنا رحنا لقهوة شرقي للواحة، ال parc هذاك تاع الواحة قالنا يفتح الزوج، ومن بعد قلنا علاش نقعدو نستناو حتى للزوج، ندورو حتى للزوج، parce que خرجنا جوية 9 كنا في قهوة شرقي، جو خرجنا بكري من الدار، رحنا لهدايا ال parc تاع sa maison. البنات بزاف الشباب، انايا bon كنت نشوفو في les vidéos هكذا حكاولي عليه، mais كي رحت بزاف شباب، بزاف مريح، فيه انا الحاجة اللي عجبتني كامل فيه sécurité، بزاف شباب. راني نوريلكم هنا détail كيما دخلنا كيما راكم تشوفوا. ما صورتش معاكم كلش، لقطات هكذايا باش تشوفوه و même temps تحمسوا باش تجوا ليه. كيما راكم تشوفوا هنا البنات، même décor تاعو شباب، وكان نهار بزاف مشمس ونهار شباب. la journée هذه اللي رحنا فيها كانت شابة بزاف، وكان الغاشي، كاين شجر وين تقعدوا، كاين وين تلعبوا دراري صغار، كاين وين يلعبوا الكبار، حتى الكبار، سما ماشي غير الصغار، même الكبار يقدروا يلعبوا. بزاف شباب، انا عجبني. كيما راكم تشوفوا هنايا هذه اللعبة تاع الاخطبوط، كاين هذه العجلة الكبيرة، كاين المرجوحة، كاين بزاف بزاف اللي عجبتني كامل يا البنات. دوك تشوفوا، تابعوا les vidéos حتى الاخر باش تشوفوا تحمسوا بزاف. و surtout النهار كي كان on dirait pas تقولوا انا في الشتا، تقولوا انا في الربيع ولا في الصيف، السخانه ما نحكي لكمش. وهنايا كانوا طلعوا الواساتي في زوج مع بنتي وبنت لوستي، فهادي تاع الاخطبوط هايلة تاني. وهنا سمعوا البنات كي بداو يعيطوا، خليت لكم الصوت، هما حسبت لهم دور غير هكذا، من بعد تبدا تطلع بيهم وتهبط تطلع. انا دوختني ما نكذبش عليكم البنات، كنت طلعتها كنت نهبل معانا خوافه. هنا تابعوا البنات. كيما راكم تشوفوا البنات داروا حاله بالعياط كيما سمعتوا، بزاف هايلة، mais ت soulager البنات، جوغ تكون مضغوطه ولا تكون في حاله اكتئاب تجي لهنايا تنحي الضغط تاعها، تنحي الاكتئاب تاعها، تنحي كلش، بزاف هايلة. وهنا كانت مقابلتني الشمس، c'est pour ça ما كنتش نصور لكم مليح. وهنا البنات كي كانت تطلع هذه طلعت فيها لوستي، دوختني ما نكذبش عليكم، كي كانوا يطلعوا هكذايا دخت بلا ما قدرتش نطلعها. تشوفوا كي كانت هكذا الدور، انا نخاف هادو ما نكذبش عليكم. انا عندي اختي اللي مورايا عندها الجرأة تركب normal، من داك نديرو تحدي تركب normal، mais انا نخاف لا غالب، اختكم تخاف خوافه. كيما راكم تشوفوا هنا، شوفوا كانت تطلع تطلع تطلع، من بعد تطلع حتى الفوق وتقعد تدور بيهم. يا يما انا هكذا كي شفتها دخت ولا غير دخت. وشكون عندها الجرأة وتطلعها تكتب لي في les commentaires. Alors là هادي يتقلبوا، كاين اللي تنحاولهم الخمارات كيما هادي لا دايرة خمار باش تنحالها طاحلها. ما نكذبش عليكم انا خفت. وهنايا رحت باش نصور بنتي، شوفوا بنتي ستوته. هنايا كنت تاني نصور لكم، صورت لكم بالطول باش ما نحكمش الغاشي، بس كان بزاف غاشي كحل قلت لكم. وهنا صورت لكم هذيك تاني اللي من هما باش وسمها، mais صورت لكم عاودت تقربت لكم لهادي تاني، جوغ كنت ندور مع بنتي ونصور لكم باش تشوفوا. كاين هادي الجعليله تاع تاني تاع صغار، كاين هادي ال tamponnage تاع صغار وكبار. بصح الغاشي ال ticket bon ال ticket كي تدخلوا تشرو ال ticket الواحد 10,000، ال كي لعبه 11000، وكي تلعبي انتي وبنتك ولا انتي ووليدك ولا وليد خوك ولا وليد اختك genre 20,000، سما زوج les tickets، ما يحسبش عليكم واحد، سما زوج. كنت تيكيات زعما هكذايا كيما يقولوا 8 ب80,000، genre ماشي 8 8، 16 ب80,000، كيما هادي ال parc تاع Dino Park هذاك 16 ticket ب80,000، genre تقدري تلعبي بصح 10,000 اكو على بالكم بزاف. au moins زعما 50,000، 6 ولا هكدايا، وتقعدي تروحي وتولي تشري، لازم تشري على جيه في ال début في كي تدخلوا. كيما راكم تشوفوا هنايا كي كنا خارجين زدت لعبتها. انا ما نكذبش عليكم لعبتها واحد 4 لعبات ولا 5 وخرجنا، ما لعبتهاش بزاف. وهي بنتي بتاع الكبار بتاع الصغار، ماما ركبيني في هادي، زيدي لي هادي، زيدي لي هادي. انا ما لعبتش البنات، ما نكذبش عليكم ما لعبتش، كما يقولوا ما كنتش قادرة نلعب، كنت مريضة الله غالب. كيما راكم تشوفوا هنايا دزنا باش نفطروا. هنا البيتزا كان مازال ما جابها الناس، الشاورما تاعو هذا en face ال parc هذا genre جاي على برا، parce que الماكلة لداخل غالية البنات، ساندويتش ب40,000. كيما راكم تشوفوا هنا شريت لها jus، شريت شاورما ليا، وشريت لها ليها بيتزا وواحد poulet، sandwich poulet. وهنا عجوزتي ربي يحفظها ولوستي، وهذه لوستي صغيرة تاني كوموندت شاورما.